مثل شعبي مغربي استوقفني، تيقول هذا المثل: ماتت الخدامة القاضي، القبيلة كلها مشات في جنازتها، ونهار مات القاضي ما لقى اللي يدفنو. هذا المثل هذا إلى استمعنا ليه مزيان واستلغيناه تيبين لك على أن هذاك القاضي اللي هو الحاكم كان طاغية، وبالتالي حتى واحد ما مشى معاه في جنازته، ومشاو مع الخدامة لانه كانت الخدامة كتعامل مع المغاربة، كانت تتعامل معهم بطيبوبه. هذا كيبين لك واحد النقطة مهمة جدا، وهي ان الحكم الا ما فيهش موده وما فيه محبة وما فيه رحمه وما فيهش عدالة، هذاك الحاكم النهاية تاعته كتكون مؤلمة. فلمن غادي توجهوا المغاربة هذه الرسالة هذه؟ شكرا.